هذا البلوط، هذا كيقولوا له البلوط. مكان زراعته جبتوها البلوط، دار حبة البلوط. هنا كيكون عنده واحد الطربوش راه حيدوه، كيكون هنا طربوش داير هاكا، عنده طربوش كيديرو طربوش كيحيدوه. ايه هذا البلوط هاهو. يلا تفضلوا معنا تاكلوا يلا. عيد القشرة بحال هاكا، قاسية القشرة نتاعو قاسية. شوف خاص يكون كيتهيل بعض المرات كيتسلق، كتاكلو كيتسلق هاكا. العربي الموسوعة الكبرى للشعراء.